توجور السلام عليكم، توجور مع ريباراسيون تاع لي شودير، توجور معكم شوف الجوهرة. ان شاء الله نتمنى لكم ان شاء الله عيد سعيد، وان شاء الله رمضان كريم ومبارك، يعني عقبناه ان شاء الله وربي يتقبل منا اجمعين. توجور مع لاباج تاع شوف الجوهرة، ماذا بينا تدعمونا، ماذا بينا تعاونونا، قد ما تعاونونا قد ما رايحين احنا ثاني نزيدو نقدموا الاحسن ونقدموا الاحسن. اليوم يعني رانا طولنا شويه، سامحونا شويه يعني على هذا طولنا شويه. شو اليوم ان شاء الله عندنا ان فيديو على لاشو ديال دي دي تريش سيتي هذه اللي راهي قدامنا. لاشو ديال دي دي تريش هذه تسمى راهي تقدر تقول لاشو ديال هذه ماهي شو ديال نورمال، فيها اوبسيون اللي لازم نعرفوها، نقدروا نعرفوها مع بعضنا. هاد لاشو ديال هذه دي دي تريش سيتي هذه درك نزيدو نشوفو حنا لي زوبسيون تاعها واش حابين نهضروا، كيما نقولوا حنا واش رانا حابين نحكيو عليها مع بعضنا ان شاء الله. كيما قلنا لكم الخواه، هاد لاشو ديال هذه اللي رانا نشوف فيها دي دي تريش شودير معروفة، يعني معروفة هاد لاشودير هادي، ها هي راهي هنا شودير دي دي تري سيتي 324 اف اف جي ان. هادي التروا كيما قلنا يسمى فيها تروا فونكسيون معناها شوفاج سانيتير بلونشي، يسمى راه فيها ثلاثة، تخدم تروا اوبيراسيون، عليها يقولوا لها التروا. اللي تكون فيها دو راه تخدم دو اوبيراسيون، تخدم شوفاج وسانيتير، واللي فيها الان راهي معناها فيها غير شوفاج وحده. في الموديل هذه كيما رانا نشوفوا حنايا، هذه لا شودير مادام اللي راه فيها تروا اوبسيون كيما نقولوا حنا تروا فونكسيون اللي راهي هنايا ديجا لي بومب راهم دايرين لها دو بومب كيما رانا نشوف فيهم حنا، راهم دايرين لها دو بومب. لي بومب هذو زوج واش يخدموا؟ هاد لا بومب راهي تخدم شوفاج وسانيتير. السانيتير تاعها هذه ماهوش سانيتير اللي عندك دخله نتاع ما بارد ويخرج لك ما حامي، هذه عندها سانيتير يسمى عندها ديبار بريمير و كيما نقولوا حنا للبالون دو شود، ديبار شوفاج وديبار بريمير نتاع او شود، هذاك راه ديبار وروتور يروحوا للبالون دو شود، هذا هو السانيتير تاعها. هي في المعنى نتاعها سانيتير تاعها ماهوش يخرج ماء حامي من عندها ديريكت، لازم يركب لها ان بالون دو شود. بالون دو شود راح تتكفل به هذه لا بومب مع لا 23 نتاعها اللي راهي هنا الداخل، هذه لا 23 فوا نتاعها اللي رانا نشوفوا فيها هنا، هذه لا 23 فوا كيما نعرفوها الصغيره هذه اللي راهي هنايا، هذه تخدم شوفاج وسانيتير. السانيتير واش هو؟ انها تبدل الاتجاه تاع الديبار، تبدلو للبالون دو شود، للبالون دو شود. هنايا هذه في الكوتي هذه نتاع لا بومب، هذه لا بومب هذه الدوزيام واش راه فيها؟ راه فيها 23 فوا كيما رانا نشوفو. نقدروا نحل كيما قلنا لكم خاوتنا، هذه لا بومب الدوزيام اللي منا راها معاها ثاني ان 23 فوا. هذه لا 23 فوا اللي راهي معاها واش راهي تخدم؟ هذه لا 23 فوا، هذه لا 23 فوا راهي تخدم مع السيركوي نتاع البلونشي. حنا كيما نعرفوا السيركوي تاع البلونشي، سيركوي البلونشي يسمى البلونشي شوفون، يعني شوفاج سو سول اللي يجي تحت الكارليت. هذاك شوفاج سو سول هذاك اللي كيما سيربونتا، هذاك سيربونتا تقدر تقول لها سيربونتا، هذاك لازم لو طومبيراتور ما تفوتش 50 دوغري، يخدم طومبيراتور قل من 50 دوغري. سي بور سا تلقاهم هما دايرين هنا كيما رانا نشوفوا هنايا في الكابلاج تاعها، عندها لازم دير تيرموستات سيكوريتي تروح للديبار تاع البلونشي، الديبار تاع البلونشي هذاك لازم دير لها تيرموستات سيكوريتي 50 دوغري، 50 دوغري تكوبي دير سير شوف. هنا لا 23 فوا هذه راهي تبدل الاتجاه نتاع الديبار. كاين ديبار مشتركين فيه في ثلاثه، ديبار يروح للشوفاج، وديبار يروح للبالون دو شود كيما راهم هنا ها مشتركين فيه هنايا، وكاين ديبار اخر، الديبار الاخر هذا تتصرف فيه هذه لا 23 فوا، تكوبيه تبدل له الاتجاه نتاعو باش تبعثه للروتور كي يكون البلونشي ماهوش مسحق سخانه. باسكو عندنا لا سوند، لا سوند نتاع سوند ديبار بي، هذه لا سوند تاع ديبار بي، هذه هنا كيما رانا نشوف فيها، هذه لا سوند تاع ديبار اللي راهي رايحه للبلونشي، نلقاوها راكبه في التيوات نتاع البلونشي هنا لداخل كيما راهم هنا. تقدر تقول منا لا سوند راهي راكبه هنايا، فوالا هاي لا سوند تبان لنا كيما راهي محكومه بالكولي هذاك، هذيك لا سوند راهي نتاع البلونشي. باسكو هادو زوج تيوات اللي راهم هنا اللي رانا حنا مشانتينهم في بعضهم باش نديرو انسياج برك لا شودير، هادو في زوج لازم يروحوا للبلونشي، هادو اللي رانا مشانتينهم حنا في بعضهم، هادو دو سورتي ديبار و روتور تاع بلونشي. درك لوبسيون اللي راه دير فيها لا 23 فوا هنايا، هذه
هذه راهي كي تسكر الديبار هذا اللي راه مشترك خارج بيناتهم السيربون تاع كي تسكروا رايحه تفتح طريق لا بومب هذه باش تبقى دير في الريسيكلاج، باش تبقى تدور البلونشي. البلونشي كيما نعرفوا عنده ان كوليكتور سبيسيال، هذاك الكوليكتور سبيسيال تاعو هذاك اللي يبقى يدير في الريسيكلاج، يبقى يعاود في الماء يدور فيه حتى يعاود يبرد، ومن بعد لو تيرموستا رايحه تحل. هذا كي نكونوا مركبين الطابلو نتاع البلونشي، الطابلو هذا كيما نقولوا حنا الديستريبيتور هذاك لابليك دوريجين تاع البلونشي. في لوبسيون هذه هنا لا شودير هذه راهي اختصرت هذا كامل، هذاك لابليك كامل اختصرته هنا في 23 فوا او بومبا. كي تعود تخدم البلونشي باش ما يفوتش 50 دوغري، انت تريقلو هنا 30 دوغري، تريقلو في الطابلو نتاعو 30 دوغري، راح يبقى يمشي 30 دوغري ما يفوتش. لا 23 فوا ان فوا كي تسكر على البلونشي رايح هاد لا بومب رايحه تتحللها طريق بين الديبار والروتور نتاع البلونشي هذوك زوج باش تبقى دير في الريسيكلاج، تبقى تدور فيه حتى يبرد لا سوند. كي يبرد لا سوند ديتيكتي بلي راهو برد، في الحاله هذه رايحه تعاود تحل لا 23 فوا، تحل الديبار هذاك اللي مشتركين فيه باش يزيد يمد لها شويه كونتيتي تاع ماء حامي تخليها تخدم. هذه يسمى معلومات على الفونكسيونمون تاعها كيف راهي مواسيه، هي يعني الخدمه نتاعها معمقه شويه بزاف، شويه يكون التوضيح يعني هكذا على الاقل كاين شويه توضيح. يعني بومبا هذه تخدم مع لا 23 فوا هذه شوفاج سانيتير. شوفاج سانيتير كي يكون السانيتير اللي رانا نحكيو عليه كي يكون في البالون دو شود، كي يكون في البالون دو شود وماهوش في لا شودير هنا انتيغري، ما كانش شونجور. كي يكون في البالون دو شود الديماراج تاعو توجور يديماري بلي سوند، فوالا ديماري بلا سوند. هنا عندنا سوند بالون، هذه اللي راهي ليه، هذه عندنا سوند بالون، هذه اللي راه فيها انت ان فوا تركب لا سوند هنا لا كارت ديتيكتي لا سوند، غير ديتيكتيها برك خلاص يمشيك السانيتير تاعك. هنايا هذه سوند ديبار بي، هذه اللي راهي تخدم مع هذا سوند ديبار بي. هذه لو كان تنحيها راح البلونشي يشوفو ما يخدمش، لا كارت اوتوماتيكمون رايحه ما ديتيكتيش بلا ما تبروغرامي نتايا. لو كان تركبها لا 23 راح تخدم خدمتها، جيست تركبها تبدا هي تخدم على اساس باللي كاين بلونشي يشوفو هنايا. فوالا هذه باش تفهمها. هذه شودير ديديتريش. هنا راح تعطيك لي بار، حنا راهي ناقصه في الماء عليها ما شعلتش، راهي تقول الماء راهي في الروج ما شعلتش، اوبليغاتوار باش نزيدو لها شويه ماء ونشعلوها. كيما قلنا لكم لي جان نديرو لا شودير هنا مارش كيما رانا نشوف فيها هنا لا شودير. لو كان نشوفو لا شودير هنا واش رايحه تمشي لنا شوفاج، راهي هكذا راهي تخدم شوفاج. لا شودير راهي تخدم شوفاج وحده، لو كان نشعلو رايحه تشعل شوفاج. فوالا هكذا لا شودير شعلت شوفاج عادي، باسكو هاو هنا هذا تاع شوفاج. دوك هو يقول لك السانيتير ديما بريوريتير، عنده لا بريوريتي على الشوفاج، باسكو لازم يحمل خاطر هو تسحقو في كل وقت، ماهوش كيما درك حنا لو كان نسيو نركبو لها لا سوند كيما قلنا نركبو لا سوند تاع ديبار، مش ديبار تاع كيما نقولو حنا سوند بالون تاع سانيتير. انا ركبنا تاع سانيتير، لا شودير بدلت ولا تخدم لنا في السانيتير كيما رانا نشوف فيها هكذا يشعل تخدم في السانيتير. لازم حتى نتحمي البالون تاعها، حنا ماناش دايرين بالون دايرين شانت تاع فليكسيبل برك، لازم حتى نتحمي البالون تاعها وباش ساعه تبدل الشوفاج. لو كان ما يحماش البالون ما تبدلش الشوفاج. فوالا هذه في لوبسيون. هذه في لوبسيون دوزيام هذه لو كان نوليو نديرو لا شودير كيما قلنا هاي شوفاج وحدو، لو كان نركبو لا سوند تاع ديبار بي، هذه لا سوند ديبار بي
اللي كانت زعما رايحه للبالون نقلبوها هنا، رايحه لاسون ديبار بي، رايحه تمشي لا 23 فوا. هذه لو كان تشوفوها راهي حلت كيما راهو. هذا نتاعها، هذا الذراع نتاعها، هذا راهو كان مسكر، كان لهيه راهو حل. يبدا بالبلونشي، يخدم البلونشي، ومن بعد يخلص البلونشي يعاود يسكر عليه ويعاود يخدم لي رادياتور. يخدم البلونشي كي يخلص يعاود يخدم لي رادياتور. هكذا سانيتير ما كانش، ماناش مبرونشي لا سوند تاع سانيتير، ما يمشيش سانيتير. المهم هذه لا بومب تخدم على جال الريسيكلاج تاع البلونشي سيك، تبقى تدور كي تبطل هذه لا 23 فوا تخلص خدمتها وتسكر على الديبار اللي رايح للبلونشي سيبوها وحما. هذه تتحللها الطريق باش تبقى نايضه تمشي تدور دير ريسيكلاج. وهذه اللي منا رايحه تخدم شوفاج والبالون دو شوت سانيتير. لو كان كاين لي شونجور رايحه تخدم لي شونجور، ما كانش لي شونجور رايحه تخدم الديبار تاع بالون دو شوت والديبار تاع لي رادياتور. حاجه سامبل خلاص. يعني باش تكون ان شاء الله عندكم نظره عليها هكذا، وان شاء الله نزيدو نديرو لها واحد الفيديو اخر نزيدو فيه تفضيل تاع حوايج واحده اخرى.